هو الأبهى. إلهي إلهي إني أبسط إليك أكف التضرع والتبتل والابتهال. هو أعفر وجهي بتراب عتبة تقدست عن إدراك أهل الحقائق والنعوت من أولي الألباب، أن تنظر إلى عبدك الخاضع الخاشع بباب أحديتك بلحظات أعين رحمانيتك. هو تغمره في بحار رحمتي صمدانيتك. أي رب، إنه عبدك البائس الفقير، هو رقيقك السائل المتضرع الأسير، مبتهل إليك متوكل عليك متضرع بين يديك، يناديك ويناجيك ويقول: ربي أيدني على خدمة أحبائك، وقوني على عبوديتي حضرتي أحديتك. ونور جبيني بأنوار التعبد في ساحة قدسك والتبتل إلى ملكوت عظمتك، وحققني بالفناء في فناء باب إلوهيتك، وأعني على المواظبة على الانعدام في رحبة ربوبيتك. أي ربي، اسقني كأس الفناء، وألبسني ثوب الفناء، وأغرقني في بحر الفناء، واجعلني غبارا في ممر الأحباء، واجعلني فداء للأرض التي وطأتها أقدام الأصفياء في سبيلك يا رب العزة والعلا. إنك أنت الكريم المتعال، هذا
ما يناديك به. ذلك العبد في البكور والآصال. أي ربي حقق آماله ونور أسراره واشرح صدره وأوقد مصباحه في خدمة أمرك وعبادك. إنك أنت الكريم الرحيم الوهاب، وإنك أنت العزيز الرؤوف الرحمن. عين عين.